السلام عليكم، معكم ملك كفو. اليوم لعبة كلاش رويال، لكن هنلعب من الصفر طبعا. الله شو هالتعبير حلو. المهم هنلعب من الصفر، يعني نطلع على ساحة البيكا اللي تكون بالنسبة إلي أفضل ساحة باللعبة، أفضل ساحة. يلا بينا شباب. شوفوا بدأ يطلعوا لي مناوب هيك بوتات، لا أول صاروا متوسطين، يعني لعبهم مناوب لكن نفس الوقت لعبهم شوي جيد، بس هم ما راح يدرون اني عندي بيكي مستوى 12. انا بالتعديل الجاي يصير 13. لا شوي خربت شباب. كذا اتذكر زمان لحد الاقصى الليفلات كان 9، لحد ما تطلع بالغاية الساعة لحد ما يتغير. انا كنت انتبه للشرح وما كنت انتبه للجيم. انكسر تقريبا البرجين ومسوي بريدكشن اكو مرة فوفا، يعني بيقى صغير طق الضربة وبعد كسرها. مسوي بريدكشن من مساء عادي بالحالتين انكسر. يعني هذا اخر فيديو بدون مونتاج، راح اتعلم مونتاج يكون مونتاج شوي قوي يعني، فيتاخر الفيديوهات مالتي، بس امشي مونتاج شباب. والله اسوي مونتاج رهيب، فيديوهاتي رديئة، كل شي واتذكر فيديوهاتي القديمة كلي حكيك كله خطأ، لا اصلا احكي كل شي صح، بس المشكلة ان اني ما عندي مايك ولا كاميرا، ما احتاج كاميرا، ما احضر لها وجهي ولا اي شيء، ما عندي مايك، فالحكي يقوم يقطع، فما ما يسمون عدل. فشل ال prediction. فاللي يقول على شي تضحك انت؟ اي block هذا. المهم نكمل. اللي يقول حكيك يعني ما واضح فبسبب هذا ما عندي مايك، واللي يقول لي حكيك يعني ما حد يسمعني بنفس الوقت. شوفوا حد واحد يسمع هسه. وما معكم اللي يقدر يسمع، يعني يسمع والما يسمع يعني اصلا بس خرابيش. يا شنو هدا يسوي هذا؟ ترى اصلا ما اخذت شغله. اريد مين اللي يسوي بسبام 1000 شخصية. والله اكبر نوب شباب بحياتي، ما ذكرني بواحد كان يسوي نفس من الحركات، الصراحة يفوز كليفتي جان. لا والله مو انا شباب، كتكوت شباب. صح اذا نسيت اقول قائد حمودي اللي يعتبر مدرب في بكلاش فتح قناة باليوتيوب، قال لي اريدكم تدعموني، فدعموا خليه يوصل على الاقل شوي 20 مشترك، لان عنده 17، ما ادري من وين جابهم حرفيا، بين باقهم. طبعا التنزيل يمكن راح يصير يومي، فتعلمت مونتاج قوي بسرعة او لا انزل كل يعني اسبوعين هيك، ويكون مونتاجي وكلب. بس ان شاء الله شباب نتطور وتصير محتوانا اكثر. اما انا عندي افكار بكلاش رويال ما حد مجربهن، عارفين ماكو شي بكلاش ما متكرر، يعني تجرب اكثر من نجم بطاقات هيك بلا بلا. فراح اخليكم تنزلوا التحديات، يعني تكتبوا لي بالتعليقات، كتبوا لي اي تحدي يعجبكم، حتى ما حنجربه، هاي تحديات جديدة من كيفكم، نجربه مهما صار. والبرميل. المهم احنا راح فين نكمل game، نطلع نرجع نصور وهيك. okay، طبعا اذا خلص ال game بسرعة نطلع برا الساحة ونخلص الفيديو. لا، اصلا بروحي ما ادري اريد اصور فيديو، ما حد بالبيت حرفيا بس اني. نقول كتكوتين بس دي باب الشاشة، يعني ما تحسبون. ليش ما هاي وي ما ادري ايش صار قبل شوي. عم يجي ادوس، هاي ما تدوس بالبطاقات. Oh my God، ايش صار وياي glitch قبل شوية؟ عارفين خسرني ربع المباراة. واللي يقول لي السحب على جيجن كان، جيجن كان صح اطب لك اليوم، هو كنت يطب لي اي، فاني ما العب لان راح كل شي عندي، راح حسابي، راح اغلابي، راح شغلاتي، صح اقدر ارجع من الصفر اعطيكم نصائح. عشان صرت two يا شباب، كنت انا المركز الاول صار جيجن كان، لان ما حد بعد محتوى فوق الالف، يمكن بس اني واحد من ال YouTubers الناس يسمون، لان فكوك اعتزل، حسام اعتزل يمكن، والبقية اعتزلوا، يمكن بقوا بس قليل فوق 50 فوق القليل. فمركز ثاني يعني احسن، اكو واحد مركز اول هو عندك لا 3000 مشترك. ان شاء الله نتعاون طبعا. ننهي المباراة بسرعة. وشباب المجانات المطور والبيك المطور يمكن اخطر شي شفه بحياتي. ليش؟ اول شي الاثنين اقوياء، يعني موجودين بالميتة عالين، ما عدا المجانات، المجانات من الارض يعني. باع على الاقل دمج. تخيل هذا ال game وصلت TV Royale، كان اموت من الضحك انا، مستحيل اوصل game. لا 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 لا، ما يكسر برج ادري، بس راح يتدمج. من يستخدم ال battle ram؟ تخيل ياخذونه مطور والله، لو ياخذون الساحل ولا ياخذون ال battle ram او ما فهمتوني. حلو بيك صغير. بابا بعد استعجال. تعال تعال، وين رايح؟ وين رايح لازقين عملاق؟ تعال هذا السيليكون. فظاع. لا والله شباب قلت العاب رعب العبهن، لان قد محتوى يصير منوع، يصير محتوى بس احنا 4 العاب، والخاصة تبجي ماينكرافت. لو ما خلصت سلسلتنا هذا ما صرت اصور عنها. اما اني عندي 1000 mod هسه اقدر اركبه. بس يا شباب تقولوا لي العاب رعب العبهن واصور عنهن، اذا كان بفلوس يعني اقدر انزل الا ب happy mod، غير لا. اخر جيمين ونطلع برا هاي الساحة. اوه شنو هاي؟ شوف البداية تبشر. بتخيل لو كان عندي Inferno Tower صار في ساحة. المهم ما ادري يا ساحة، هو بس اجل شباب والله اللاحقين القديمين يعرف شنو الحكي. كان Inferno Tower والحراس الساحرة ال giant skeleton وال golem. لا ال golem مو بهاي الساحة، لا ال golem بالساحة الثالثة. كانوا كلهم موجودين هنا ما عدا ال golem، ال golem بالساحة الثالثة. يعني شباب، اللي يقول لي ليش دا ادمج جوالي، انا كنت من احكي ادور التليفون، يعني ابغى من ورا بس من احكي، غيره لا، ما راح اركز. شو shadow، لا وين نزلت؟ اريد انزل هنا، نزل هنا بس. يلا هذا shadow، واحد اثنين ثلاثة. يعني شفت منزله صح، بس عاد اخذنا وراها بس البرج يسوي لها هلاك. لا، فبالحالتين الساحة الضرب. Oh my God، بابا اتذكر انا شو نزلت ال Valkyrie بس تحمل بيك الصغير، وبعد شي حميته بعد. اها، يغشون شباب، لازم يلغون هاي الميزة. okay، اذا واحد من اللي يصنعون بالشركة لازم يلغون هاي الميزة. اكو واحد شاهد، الشاهد لازم ما يخليه يشوف البطاقات ولا يخليه يشوف الاكسير. يعني هسه اشوف الاكسير اللي عندي، باعوا يدري ايش قد عندي اكسير. اذا ما كان بصفه، كان بصفه يعني اي دقيقة. اذا كان ما يصف مو بصفه، على الاقل هو لازم يعرفه. يعني اذا بس يلغي ميزة الاكسير، يعني خليه يشوف ايش عندك اكسير. بطاقات خليهم، بس الاكسير لا، خلي يشيلونه، يعني خليهم يعرف الاكسير. والله طريقة غش هاي يا شباب، تعتبر طريقة غش باللعبة. شوف عدد الزر كبير شباب. اخر game بالفيديو، يمكن نطلع برا هاي الساحة. والله مو بدي اطلع منها بس مضطر، انا بس المحتوى او المحتوى. Oh my God، ذكر هذا البيت عمو بيت منقرض. حلو، ما راح يضرب مو؟ ما لو ما تجي اصلا بس يظل صافن والبرج ما طقه، صافي البرج ما طقه. دافع يلا، مو بس يسوي واحد محترف، دافع دافع. شلون ينزل بطاقة ورا الثانية، نزل ثانية. سهل يعني الموتى 16 خربت الايام القديمة. لا ليش هو جاب لك الارتجال؟ كان امير بهاي الساحة اتذكر شباب. بس اهم شي نطلع برا هاي الساحة. والله انا والله اجمل ساحة بكلاش رويال حسب رأيي ورأي باقي الناس. هذا الامير كان هنا، كان موجود هنا. هاي لا هنا كمان موجود هنا، كان اكو golem مو هنا هنا. شاب والله اللي يتذكر ال golem ويتذكر Jet Striker هنا ويا ال Valkyrie. ال Valkyrie جوا كان baby dragon شباب، كان جوا. المهم كافي حكي، نفتح هذا الصندوق خاف يطلع لنا بطاقة. الله شباب طلعت لي أول بطاقة لي، أول بطاقة من بطاقة اللي استخدمهن بس ضعيفة هسه. شباب أتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسوا ال like واشتراك، ويكون هذا آخر فيديو بدون مونتاج لأن راح أتعلم مونتاج قريبا. فمع السلامة.